السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب الكل بخير. وياكم هيثم من قناة هيمو كينج. طبعا بهذا الفيديو توجد بطاقة جوجل بلاي فئة 10 دولار راح تظهر لك باحد اجزاء الفيديو. حلو، انت شوف الفيديو من البداية للنهاية حتى تكون احد الرابحين بهاي البطاقة. ان شاء الله تفوز بها يا صديقي، وحظا اوفر للي ما فاز. بس بكل فيديو على طيلة شهر رمضان راح تكون توجد بطاقة جوجل بلاي داخل الفيديوهات، فحتى انت تتوصل بالبطاقة اسرع شخص اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات. اتمنى منكم يا صديقي توصلوني 100,000 مشترك، وبعد ما اوصل 100,000 مشترك ان شاء الله راح اسوي بث مباشر واوزع بطاقات جوجل بلاي على يعني live مباشر. امسح البطاقة واشوفكم اياها، امسح مباشر ان شاء الله. بس نوصل 100,000 وترجع لي ميزة البث المباشر يوم 5/7 راح ترجع لي ان شاء الله. ما بقى لنا شيء، اقل من 15 يوم، وان شاء الله بهذاك الوقت انتم موصليني 100,000. فهسه يا شباب شو نسوي اليوم؟ راح نفتح نطور البيت level 5 ونفتح آلة المعركة ونطور بالجواهر. اكثركم كتب لي طور العملاق level 8. شلون راح افتحها مجانا؟ هسه راح تشوفون شلون. اول شيء راح يا اصدقائي ايش راح نسوي؟ بالفيديو السابق تكلمت عن ثغرة الجواهر، انه كل ما تمسح شجرة وتروح تهجم، تمسحها وتروح تهجم، لما ترجع الشجرة هاي يا منطيتك 3 جواهر يا 6 جواهر. هذا عرفتوا هذا الشيء؟ تمام يا اصدقائي. وسألتكم بالتعليقات قلت لكم شنو اللي اطور. حلو، العملاق لو ال baby dragon. اكثركم كتب لي العملاق والبربر او البربر هيك. وايضا اليوم يا شباب هسه بالفيديو السابق نسيت انه اسحب الجواهر من هذا مالت الجواهر، منجم الجواهر. فاتمنى يا اصدقائي شو تسوون؟ فاتمنى يا اصدقائي انه تتوقعون كم جوهرة موجودة بالمنجم، وان شاء الله هالمرة ما ننساها ونفتحها بنهاية الفيديو ونشوف كم جوهرة. هسه يا اصدقائي ايش راح نسوي؟ راح ننهي البيت بالجواهر ونصير level 5 ونقول بسم الله، وصرنا level 5 وانفتحت لنا شغلات جديدة ونقدر نطور آلة المعركة يا صديقي. راح نقدر نطورها، بس اول شيء خلينا نزيل هاي مجموعة الاشجار منا. ب20,000 هاي حتى يطلع المنظر احلى. وهسه بعد شو نسوي؟ بعد شو نسوي؟ بعد هسه ايش راح نسوي؟ شنو اللي انفتحت لنا شغلات؟ انفتح لنا اول شيء لازم ننزل مخزن اكسير حتى نجمع الاكسير. بس خلي ينتهي هذا. حتى نجمع اكسير لازم يكون عندنا 900,000. عفوا هذه ننزلها هنا جوا. حلو، حتى يكون عندنا 900,000. هسه عندنا 650,000. يعني لو نطور هذا، اذا نطوره ايش قد ينطينا؟ اذا نطوره ايش قد ينطينا؟ ينطينا 2500 ويا حلو، لو نطور هذا بالضبط راح يجي. فاحنا لا، ايش راح نسوي؟ ننزل المخزن الجديد ونطوره. ننزل المخزن الجديد ونطوره، وايضا بعدها نروح نطور العملاق. شوف شباب هسه هاي الجواهر اليوم نصرفها. انطانا هذا 3 جواهر. هاي آلة المعركة ايش قد تريد؟ اذا تريد جواهر مو هواية والله، بس لازم اول مرة نطور. اول مرة ايش راح نسوي؟ ننزل هذا، نقول له انهاء. حلو، نطوره بعد تطويره ونقول له انهاء، ونطوره بعد تطويره ونقول له انهاء، ونطوره بعد تطويره ونقول له انهاء. ايش قد صار عندنا المخزن؟ المخزن صار ما انطينا انهاء، صار عندنا يستلم 9 ملايين، وهسه صار اكثر من 9 ملايين. صار عندنا يلزم 9 ملايين عفوا 900,000. هسه صار عندنا يلزم مليون. حلو يا اصدقائي، صار عندنا يلزم مليون، يعني نقدر نفتح هذا مباشرة. لكن يا شباب هسه راح نفتحه على السريع ونقول بسم الله. يطلب منا 583 جوهرة. شوف شباب راح نفتحه direct. حلو، هسه راح نفتحه direct آلة المعركة ال hero الجديد، ونقول له بسم الله وننطيه الشراء. ويطلب 12 ساعة وننطيه انهاء. وحلو يا اصدقائي، هسه صار عندنا آلة المعركة مفتوح ونقدر نستخدمه بالهجوم مالتنا. كلش حلو. حتى نطوره يرادلنا مليون، وان شاء الله بالحلقة القادمة نطوره level 2 ونطوره max، وليش لا ونطور بعد. اكتبوا لي شنو هاي، وين احطك؟ وين؟ تعال انت هنا. ايه، بعد اكتبوا لي شنو تريدون انزل. لازم ننزل الدفاع الجديد ب6 ملايين. هذين الدفاعات ان شاء الله عن قريب يجن. وشباب، شلون اني ليش شلون طورته مجانا؟ راح تقولين: ها هيمو، انت شلون طورته مجانا؟ شباب، مثل ما قلت لكم، انا هاي الجواهر ماخذها مجانا، محصلها مجانا من تطبيق وهاب. واصلا هاي البطاقات اللي داخلي لكم اياها بكل فيديو هي مجانا اني دا احصلها. واذا تريدون تدعموني بعد اكثر احصل بطاقات حتى اسوي لكم giveaway، ممكن بكل فيديو اخلي لكم بطاقتين ان شاء الله. اخر 5 ايام من رمضان اخلي لكم بطاقتين. كل ما هو عليك انه شو تسوي؟ تحمل تطبيق وهاب، هذا التطبيق اللي قدامك. بعد ما تحمله تفتح التطبيق، راح تطلع لك الواجهة مالت التطبيق، تضغط على login with Facebook. بعد ما يفتح لك تطلع لك خانتين، الخانة الاولى تكتب هو الكتابة اللي منطيك اياها، تكتبها تنزلها، والخانه الثانية تكتب بيها الكود. الكود غيرته على مودكم حتى يكون سهل، عفوا، حتى يكون الكود سهل خليت لكم اياه 1234، عفوا، يا 1 2، خليت لكم اياه هيمو 123، هيمو 123. فماشي شباب، هسه وخلي تشوفون، تقولون صعب التحميل به، والله العظيم اجوني مشتركين كلهم كاتبين لي: رحم الله والديك، خلال 4 ايام جبنا بطاقة جوجل بلاي 10 دولار من هذا التطبيق. ليش؟ التطبيق تطلع لك بداخله تطبيقات، بعد ما تحمل هاي التطبيقات راح ينطيك هو دولارات، يعني نقاط. حلو، كل ما تحمل تطبيقات ينطيك اكثر، وكاتب لك كل ما تستعمل هاي التطبيق يوميا ينطيك ايضا يوميا، لان انت جاي تستعمل هاي التطبيقات ينطيك نقاط بداخل البرنامج. فحلو يا صديقي، وشوف انا ايش قد جمعت منه، تقريبا اكثر من 130. شوف الرقم اللي قدامك ايش قد انا جمعت منه. حلو، هسه ايش راح نسوي يا شباب؟ نحاول نروح نهجم هجمتين وبعدها نرجع نطور هذا المعمل. خلي نسوي boost، لا، خلي نروح نهجم وبعدها نسوي boost. حلو، صار عندنا الملك هذا ال hero، خلي نجربه نشوف شلونه بالهجوم، قوي لو لا. انا اعرف الا الطوره راح يكون قوي، اذا طورته راح يكون قوي. لكن هسه هنا شلون راح ندخل؟ شلون راح ندخل؟ شلون راح ندخل؟ راح ندخل من فوق اعتقد. راح ادخل بثلاثة عمالقة وال hero ويا archer. بس اول شي ايش راح اسوي؟ العب archer وحده هنا. شوفوا، مثل ما توقعت. ونلعب هذا هنا، archer هنا، archer هنا، و archer هنا. طقت ايضا عبوة على archer. حلو، archer هنا. هسه اعتقد بعد archer. حلو. حاليا العمالقة اختفوا، لكن هسه اعتقد الملك ياخذ لنا البيت. اعتقد نجمتين كل ورد راح ناخذهن. حلو، والله ال archer سوى شغل حلو فد مرة، ال archer سوى شغل خرافي. وين رايح؟ وين رايح الساحق؟ وين رحت؟ راسا على الساحق. طبعا والله ال hero قوي زين، يعني تقريبا قوي، ضربته قوية، لكن يراد له تطوير حتى نفعل الخاصية مالته. بعد ما نطوره راح تتفعل الخاصية ان شاء الله. ونشوف الخصم مش قد اخذ منا نسبة. طبعا احنا هسه ما نعتبر. حلو، فزنا اول مباراة. هسه راح ننطيه تسريع، وبعدها راح نروح نهجم، وبعدها نطور العملاق، نطوره للل level 9. احتمال نقدر ما اعرف جواهرنا تكفي، واذا ما كفت نشحن جواهر بالفيديوهات القادمة ايضا ونطور وياكم هاي القرية، نطورها خطوة بخطوة وياكم. وشباب، اكتبوا لي بالتعليقات حتى اعرف انتم يا town hall كم level قاعدة البناء مالتك، 5 4 3 2 1. ما معقول اكو بيكم 1 او 2 3 4 5. اكتبوا لي بالتعليقات ايش قد قاعدة البناء مالتها، كم المستوى عندكم. وهسه راح نروح هجمة على السريع نجرب بعد ال hero. بعد لا تحكم عليه من هاي الهجمة، بعد عندك يراد له تطوير. اوه، باع هذا شلون راح نهجم عليه؟ شو تقولون؟ ندخل له منا؟ اعتقد ندخل له منا. راح نكثر archer. نلعب العمالقة، نلعب هذا هنايا. حلو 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 حلو، حتى لا يفتر، لا يفتر، ما نريده يفتر، لا ما نريده يفتر. اوه راح يفترون اجباري، راح يفترون. حلو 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 حلو. حاليا حلو، اقضي على المدافع ال archer، انت اقضي. اوه بس كون نجيب نجمتين، كون نجيب نجمتين، كون نجيب نجمتين. ما اسف شباب، جاني اتصال. فحلو جبنا نجمتين، ايضا نجمتين، يعني بكل سهولة تقدر تجيب نجمتين بهذا الجندي. عندنا archer هنا، هذه ال archer ما اعتقد راح تجيب لنا نسبة، ما اعرف، راح اتركها واسرع الفيديو. مثل ما شفتوا ال archer البطلة ما جابت لنا كل شيء. حلو شباب، هسه راح نشوف شنو نسوي. ايضا انتصار حلو. تمام، رجعت لكم اصدقائي، وراح نهجم، ما راح نهجم، هذا هو، بعد ما راح نهجم راح نتطور بالجواهر. حلو، راح نفلل اكسير، نشوف ايش قد نحتاج اكسير. مو منا، بلي منا، شنو مو منا. حلو، راح نشتري هالقد اكسير، نملي المخازن ونشوف. هسه صار عندنا 1,000,000 اكسير، راح نطور هذا وننهيه. ما اعتقد نقدر نطور العملاق ب level، ما اعتقد، لا ما اعتقد، ما راح تكفي الجواهر. فان شاء الله يا شباب بالفيديو القادم ايضا نشحن جواهر ونفلل. هسه راح نفتح هذا نشوف كم جوهرة بالمنجم الجواهر راح نفتحه ونشوف. اوه 3 جواهر، منو كتب صحيح؟ منو كتب صحيح؟ 3 جواهر، طلعت 3 جواهر. اسف بالفيديو السابق ما فتحنا، نسيت والله، نسيت بنهاية الفيديو. فراح نروح هجمة أخيرة نجرب بها ال hero الجديد ونشوف مدى قوته. هجمة أخيرة، واكتبوا لي شو تريدون أسوي لكم تصميم، 4 لو 3، أجيب لكم تصميم 4 قوي لو 3 لو 5. حلو، هذا أعتقد هذا التصميم شلون ندخل له، شلون ندخل له. أعتقد من هاي الجهة أفضل جهة. راح نلعب العمالقة منا، archer بعد، عملاق ثاني، archer، عملاق ثالث، archer. نلعب ال hero، نلعب archer وراهم. حاليا نشوف ال archer ايش راح يسوي. اوه والله الساحق دمرني، ما اعرف، بعدني ما اعرف اهجم بال hero الجديد الصراحة، بعدني noob، اول مرة استعمله. ممكن كان مفروض انه العبه قدام العمالقة، خليه يفعل الفخاخ والعب العمالقة وال archer، ما اعرف، بعدني noob بهذا الشيء. اعرف راح نخسر، فمو مشكلة يا شباب، راح نشوف هل خسرنا لو لا. بس الهجمتين الاولى والله نجحوا وياي. فهذا اصلا هذا التصميم لو ماسحه فقط archer، فقط archer يمسح هذا التصميم الصراحة. هذا التصميم فقط archer، وماسحه كم مرة فقط archer، يعني ال archer كلش كافيين كانوا يمسحون هذا التصميم. شنو الشغلات اللي انضافت لي جديدة؟ انضاف لي مدفع جديد، انضاف لي هنا فخ، هنا اوه والله حلوة الشغلات انضافت لي. هذا المدفع الهاون متعدد، فخ الزنبرك، وبعد شنو هنا هاي مالت الموارد، وهذا المخزن مالت ال gold. حلو، هسه حاليا يا اصدقائي صار عندنا هذا ال hero مثل ما تشوفون، آلة المعركة، يجي يصعد بيه العامل ونطلع بيه نضرب فرة. كلش حلو هذا آلة المعركة قوية بعد ما نطورها للل level 2. فاكتبوا لي بالتعليقات نطور العملاق لو آلة المعركة بالفيديو الجاي. اكتبوا لي بالتعليقات شو تريدون نطور، العملاق لو آلة المعركة. اتمنى تكتبوا لي بالتعليقات. فلهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نلتقي في فيديو قادم على حب الله ثم الوطن، مع السلامة.